اهلا وسهلا اصدقاء قناة معمر. النهارده فيديو مختلف تماما. رجعنا مع بعض تاني للريف المصري، ولا تقول لي اوروبي بقى ولا تقول لي اي ريف في العالم. ده مش بسبب المناظر الجميلة ولا الجو الرائع ولا الطقس المعتدل ودرجة الحرارة، لا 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 خالص. الاكثر من كل ده هو روح الانسان، لان لو المكان جميل والناس اللي فيه سيئة المكان هيتحول لمكان سيء. تخيلوا بقى انكم في الريف المصري، واقصد هنا الكلام للغير مصريين. هل تتخيلوا انك لو في اي وقت رحت الريف المصري وخبطت على اي بيت ايا كان، بمجرد تقوله انا غريب يدخلك ويحضر لك احلى طعام، وكمان يوديك المكان اللي انت عايزه ويقضي لك الخدمة اللي انت عايزها؟ انا النهاردة قررت اخدكم بجولة في حقول البرسيم الخضراء. البرسيم ده يا جماعة بيتزرع في فصل الشتاء في مصر، وهو احد انواع الاعلاف الخضراء لانه بيحتوي على نسبة مغذيات عالية جدا. على فكرة بقى، انا ليا ذكريات كتيرة جدا جدا في الريف المصري، لان انا بنت الريف المصري ونشأت في الريف المصري، وكانت طفولتي كلها في الريف المصري الجميل. اوعدكم ان في فيديوهات كتير جايه هحكي لكم فيها عن ذكريات جميله جدا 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 منذ طفولتي في الريف المصري، وكمان عن ذكريات مؤلمه. جينا بقى لأهم حاجة في الريف المصري، ألا وهو الفلاح. الفلاح المصري ده إنسان بسيط جدا، حياته كلها ما بين الأرض والخضرة والحيوانات بدون تعقيد. بدون تعقيد الحياة العصرية المعقدة. أفكاره بسيطة وحياته سهلة، وكل طموحه أن يوفر احتياجات بيته الأساسية. بيصحى من الفجر لحد المغرب ما بين الطبيعة الجميلة والهواء النقي والعمل البدني والأكل الصحي، وده بسم الله ما شاء الله بيخلي صحته ممتازة جدا سواء النفسية أو البدنية. والله يا جماعة انتوا شفتوني دلوقتي وانا راكبة العربية بالحصان. انا في حياتي ما ركبت العربية بالحصان دي، بس انا حبيت اعيش اللحظة عشان لما انقلها لكم انقلها بصدق وانقلها باحساسي انا فعلا. وانا حاسة وانا راكبة العربية كده والله حاسة بمتعة فظيعة، وحاسة ان فعلا الانسان قيمته بتزداد بعمله، وبالذات اما يبقى عمل في الريف. كنت مبسوطة كده، وكنت بقول لأن أنا بشوف ستات كتير في الريف المصري في محافظات كتيرة هم اللي بيقوموا بالعمل، اللي هم بيركبوا العربية ويقضوا احتياجات زوجهم، لأن معظم الرجالة في بعض المحافظات في وظائف والست هي اللي بتقوم بالأعمال دي. فأنا حبيت أعيش دور المرأة البسيطة الريفية، فركبت بقى عشان عارفه ان انا ممكن اقابل انتقادات كتير اللي انا ازاي راكبه العربيه والحاجات دي. لا، انا حبيت انقل الحاجه بصدق زي ما انتم شايفين كده جمال الطبيعه. انا واعده اصدقائي كلهم من اول ما فتحت القناه ان اكتر حاجه هم هيشوفوها هي الطبيعه الجميله، لان في الاول قلت لكم الطبيعه دي في منتهى الجمال في الريف قوي. بتحس بجمال الطبيعه فعلا في الريف وفي القرى الريفيه. يمكن كلكم ملاحظين جمال الخضرة والحاجات، وكمان شايفين ابو اردال ده بيقولوا صديق الفلاح بيساعده، بس صراحة انا مش عارفة هو بيساعده في ايه. وكمان بقى شوفوني مش استكفيت بس ان انا اركب العربية، لا ده انا حاولت كمان ان انا احشي البرسيم، بس صراحة يا جماعة زي ما انتم شايفين كده انا ما كنتش عارفة بتاع اللي هم بيعملوا بها دي تقيلة جدا. مش عايزة حد ينتقدني في الفيديو ده ويقول لي ايه بتعملوا ده عشان ايه، لا والله انا حابة اعيش الحياة كلها وحابة انقل كل حاجة بصدق. هو بقى دلوقتي يخلص كل الحاجات اللي هو عاملها، هيبدأ بقى يعمل بقى ايه الرباط اللي بيربط به الايه البرسيم. والله يا جماعة انا كنت مستمتعة جدا وانا واقفة، وعلى فكرة انا ما كنتش يعني في الدماغ والله الا انا اصور الفيديو ده. اقسم بالله انا طالعة كده ماشية بالبركة زي ما بيقولوا كده، ماشية في الارض، فلقيت الحاجة دي فقلت ما اصور، وفعلا صورت. بس انا سعيدة اللي انا صورت لان انا استمتعت، وحاسة ان الاستمتاع بتاعي ده بردك هيتعكس عليكم وهتعيشوا نفس اللحظة اللي انا
عشته. على فكرة هو كان فرحان جدا وهو بيتصور. انا ما كنتش ناوية اصوره بجد لحد ما هو طلب مني الا انا اصوره. بقول له يعني انا ما بصورش حد إلا لما استأذن منه. قال لي لا صوريني، صوريني وانا عايز اعيش الاجواء ديت وعايز الناس تشوفنا وانا بعمل كل حاجة. هي كانت جولة في الارض بس جولة رائعة. هوريتكم بقى في فيديو تاني من اول اليوم بقى، من اول ما اقوم من النوم الصبح كده. انا مش بروح القرية على طول، ايام معينة يعني، بس ناوية ان شاء الله اعمل لكم فيديو كامل عن كل حاجة في الارض الزراعية في الريف، لان انا بعتبرها ان هي من ضمن الرحلات. ايوه رحلة، مش لازم ان الرحلة تكون في بلد ما ولا حاجة، ممكن تكون في مكان بسيط انعكاس الجمال بتاعه هيبان. حلو ان هو بيلعب رياضة من غير ما يروح نادي ولا يروح هنا ولا هنا، رياضة طبيعية. كل الحركات حركات بتبقى حركات رياضية، لان طبعا انا من مشجع الرياضة جدا، فهو بيعملها من غير ما يروح نادي وهنا وهنا بيعملها. سبحان الله. وده السبب والسر الرئيسي ان هم ما شاء الله بيبقوا رياضيين، يعني ما شاء الله عليهم، لان هم بيلعبوا الرياضة من غير اشتراكات ومن غير اي حاجة. مش عارفة المفروض الفيديو ده كنت اسميه ايه، جولة في الطبيعة، يوم في الريف. هو هنا بقى ايه، خلص وعمل كل حاجة وبعد كده بقى هيطلع على العربية. عشان كده احنا اتكلمنا عن الحصان واهميته بالنسبة في اهل الريف، يعتبر وسيلة مواصلات، يعني بيساعدوا في حاجات كتير. لان انا ناوية اعمل فيديوهات كتير عن الحصان المصري يعني، فده كانت من اهم الحاجات اللي بتميزه، ان هو بيساعد، يعتبر في الاعمال في القرية، الحاجات المهمة يعني. مش متخيلة نفسي والله اللي انا عملت الحاجات دي.
بس بجد يعني بسطتني فرحتني كده جدا يعني. مستمتعة جدا في اليوم ده انا. العودة بقى بالبرسيم والحاجات بقى للحيوانات طبعا. انا حاسة فعلا ان الفيديو طويل، بس مش عارفة والله، انا ما كنتش عايزة ابطل تصوير بجد يعني، من كتر جمال الطبيعة والله العظيم. لو كمان اللي انا بقوم بالحاجات ديت يعني لحد ذاتها يعني انجاز مني. بس هو كان احساس حلو لاول مرة، مش عارفة بقى لو هو تعود بيبقى فيه تعب ولا بيبقى فيه ايه. اصدقاء قناتي، ما تنسونيش من الاشتراك لو سمحتم، لو سمحتم اشتركوا في القناة، ويا ريت كمان تعليقاتكم الجميلة على اي حاجة. هستنى منكم تعليقاتكم الجميلة اللي انا بستناها على طول، واقتراحاتكم في فيديوهات جديدة تانية. يلا مع السلامة.